السلام عليكم وتنجدد اللقاء بكم مع فيديو جديد وضمن سلسلة تحضيرات رمضان. اليوم غنقترح عليكم منبسطات بشكل جديد بعجين مسمن السحري كيجيو هشاش مقرمشين وكيذوبوا في الفم، وغنعطيكم طريقة الطهي ديالهم في الفرن وطريقة الاحتفاظ بهم وكذلك سر القرمشة. غير تبعوا معايا الوصفة باش تنجح لكم. فكنتمنى الى عجبكم الاقتراح ديال اليوم تشجعوني بلايك وتعليق محفز، وإلا كانت هذه اول مشاهدة لكم للقناة ضغطوا على زر الاشتراك وفعلوا الجرس باش توصلوا دائما بالجديد. وبلا ما نطول عليكم نمر مباشرة للمكونات. وبسم الله، اول حاجة غادي نبداو بها العجين. غنحتاج هنا 400 غرام ديال الدقيق الابيض خاص بالحلويات، وغادي نضيف ليه 200 غرام ديال الدقيق الفينو. وهنا بالنسبه للدقيق الابيض يكون مغربل، وغادي نضيف ليهم معلقه صغيره ديال الملحه، وغادي نضيف معلقه كبيره ديال السكر سنيده كيف ما ممكن نتوما تعوضوها، معلقه ديال العسل، وغنخلط النواشف وغادي نضيف لهم الماء. هنا بالنسبه للماء غادي يكون الماء دافي، الماء غادي للبارد. غنضيف الكأس الاول وغادي نضيف الكأس الثاني بالتدريج، يعني هنا ما تفوتوش القياس ديال الماء. بالنسبه هنا للكأس الثاني غتبقاو تضيفوا غير شويه بشويه. انا هنا غادي نضيف 2 كؤوس ديال العنبه. هنا ضفت الكأس الثاني يعني 2 كؤوس ديال العنبه ديال الماء، ما يعادل 300 غرام. كل كأس كيوزن 150 غرام، وكيبقى دائما الماء على حسب نوعيه الدقيق اللي استعملته. غير انا هنا غادي نبغي نحصل على واحد العجين اللي يكون شويه قابط راسو، ما يكونش مرخي، وهذا هو القوام ديالو، وما يكونش في نفس الوقت كيلتصق بالايدي. غادي ندهنو بالزيت وغادي نوضعو وسط بلاستيك وغادي نخليه يرتاح تقريبا من ساعه حتى ل2 ساعات. هنا كل ما ارتاح العجين هنا يعني بلا ما غادي ندلكوه، يعني كل ما ارتاح كل ما كنحصلوا على نتيجه افضل. وفي هذا الاثناء غنمروا نحضروا الحشوه ديالنا. وغادي نحتاج البصله خضاريه اللي غادي نقطعها كيف ما شفتوا معايا قطع صغيره بزاف. هاد البصله حتى هي راه كتلذذ هاد الحشوه بشكل جيد. وكيف ما لاحظتوا معايا هنا عندي كميه من ليشو اللي مقطع على هاد الشكل هذا. عندي 250 غرام ديال صدر ديال الدجاج مقطع مربعات، خليط ما بين الربيع قزبر ومعدنوس مقرد رقيق، وكميه من الجزر. عندي هنا 2 حبات ديال الجزر مقطعين على هاد الشكل طولي، وعندي كذلك 2 دروس ديال الثومه والتوابل. هنا غادي نضيف الملحه. انا غادي ما غنضيفش هنا الملحه بزاف لانني غادي نستعمل البنه ديال كنور. وغادي نضيف هنا الخرقوم، وعندي كذلك الفلفل الاسود، وغادي نضيف الكمون كيف ما كنعرفوا، يعني الكمون اللي كيضيف لنا واحد البنه خاصه لهاد الحشوه. غادي نضيف لهم 2 فصوص ديال الثوم محكوكين، وغادي نضيف زيت المائده للقياس الكافي اللي غيشحر ليا هاد الخضر. يعني هنا انا ما غاديش نضيف باقي المكونات. الجزر يعني الجزر كيف ما كنعرفوا يعني البصله وليشو كيحتاجوا شويه ديال الطياب. يعني هنا غادي نرفع المقله وغادي على النار وغادي نخليهم حتى كيتشحروا باش عاد غادي نضيف باقي المكونات. ومن بعد ما تشحروا هاد الخضر غادي نضيف ليهم الجزر وقطع ديال صدر ديال الدجاج مكعبات، غادي نضيف الربيع خليط ما بين قزبر ومعدنوس. هنا غادي نضيف غير واحد الكميه، والكميه المتبقيه غنخليها حتى للتالي. كيف ما كنعرفوا يعني حتى الربيع كذلك حتى هو كيضيف لنا واحد البنه خاصه
لهاد الحشوه هذه، وغادي نخلط وغادي نرفع المقله على النار. وفي هذا الاثناء غادي نخلي الحشوه كتبرد، وغادي نمر العجين اللي غادي نشكل منه كرات من بعد ما ارتاح. هنا بالاستعانه ديال الزيت غادي نشكل 12 كره، غنوضعهم في صينيه غادي مدهونه بالزيت، وغادي ندهنهم كذلك هما من الاعلى بالزيت باش ما ينشف ليناش العجين. غنغطيهم بالبلاستيك ونخليهم يرتاحوا من 20 حتى 30 دقيقه. هنا غادي ناخذ الكره اللي كنبسطها على طاوله العمل اللي تكون رشيتها بالزيت، وكنبدا نبسط هاد الكره يعني حتى كيبان ليا سطح العمل. هنا كناخذ خليط ما بين زبده ديال التوراق وزيت المائده، وكنوضع هاد الزبده مذابه على المساحه كلها ديال العجين. يعني هنا ضروري يعني كنأكد انه حتى يبان لينا سطح العمل، لان حتى هذا راه سر من الاسرار باش كنحصلوا على عجين مقرمش وهشيش. كنطوي كيف ما موضح في الصوره، وكنعاود نوضع الزبده المذابه وكنطوي على شكل مسمنه عاديه. وبنفس الطريقه غادي نستمر، كناخذ الكره ودائما كنأكد سطح العمل يكون مدهون بزيت المائده، لان لو وضعتوا الزبده في البدايه راه كتبدا يتقطع العجين. يعني هنا كتبداو تبسطوا الكره في البدايه بالزيت حتى كيبان لينا سطح العمل. كل ما ورقتوا كل ما كتحصلوا على عجين مقرمش وهشيش. هنا بالنسبه للزبده خديت 150 غرام ديال زبده ديال التوراق اللي ذوبتها، وضفت لها 5 المعالق كبار ديال زيت المائده، هي اللي كنورق بها هذا العجين. وكنبدا نبسطها حتى كيبان ليا سطح العمل. هنا ممكن تشكلوها على شكل دائري كيف ما ممكن تشكلوها على شكل مربع، يعني كتبقى النتيجه وحده. وغادي نرشها بالزبده المذابه على المساحه كلها، يعني ما نساو حتى شي جزء عفوا، يعني ندهنوها كامله. وكنطوي كيف ما موضح في الصوره، وغادي ندهنها كذلك من هذه الجهه بالزبده المذابه. وغادي نستمر بنفس الطريقه حتى نكمل 12 المسمنه. وكناخذ كل مسمنه وكنبسطها على سطح العمل اللي كنكونوا ديجا خدمنا فيه، يعني راه فيه داك اليدان، وكنشكلها على شكل مستطيل، وكنوضع فيها كميه من الحشوه، وغادي نقلب العجين على الحشوه حتى كنغطيها، وكنضغط وكنثبت يعني داك الاطراف باش ما تخرج ليناش هاد الحشوه. وغادي نقطعها بهذا الشكل هذا كيف ما موضح معنا في الصوره، وكنقلبها يعني وكنبدا نقلب وكنلف حتى كنلفها على بعضها. وكنحاول انني نجيبها مع داك الشريطات مكده، وكنغلقها بهذا الشكل هذا، يعني وكنحاول انني نثبت ونضغط باش ما تخرج ليناش الحشوه. وبنفس الطريقه غادي نكمل، كناخذ المسمنه الاخرى وبنفس الطريقه كنبسطها حتى كنحصل على شكل مستطيل، وكنوضع فيها كميه من الحشوه. هذا علاش انا قلت لكم في البدايه يعني خاصنا نحصلوا على واحد العجين اللي يكون قابض راسو ويكون قاصح شويه، ما يكونش مرخي، لان هاد التشكيله هذه الا كان العجين مرخي يعني راه ما كيعطينا واحد الصعوبه كبيره، ما كيبغيش يعني تطوى لنا بهذا الشكل، وما كيعطيناش هاد الزواقه هذه كيف ما بغينا حنايا. يعني هذا كنأكد العجين يكون شويه قابض راسو. وكنطوي العجين وكنلفو على بعضو بهذا الشكل هذا يعني حتى النهايه ديال الشريط، وكنجمعها وكنغلقها يعني بهذا الشكل هذا محكم باش ما تخرج لناش لافاس. كنوضعهم في واحد الصفيحه اللي فرشت عليها ورق الطهي، وكندهنهم بالباقي من الزبده والزيت. وهنا كنكون مسخنه الفران على 250 درجه اسفل واعلى، كنخليه حتى كيسخن مزيان. كندخل لاطا الفرن الاسفل، كنوضعها في الاسفل ديال الفرن، وكنخليهم كيطيبوا لمده 10 دقائق. ومن بعد مرور 10 دقائق كنزل درجه الحراره ل 180 درجه، ودائما اسفل واعلى. كنخليهم حتى كيطيبوا وكياخذوا لنا داك اللوين محمر ذهبي، ونتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي ديالهم. ومن بعد ما طابوا زينتهم بالقرفه
والسكر ثقيل وكيبقى تزين حسب الرغبه ديالكم. تيقوني كيجيو مرقين ومقرمشين ولذاذين بزاف، شي حاجه اللي طوب يا البنات. واسمعوا لي هاد التقرميشه هادي. وبالنسبه لطريقه الاحتفاظ بهم، كتوضعوهم في علبه وكتفرقوا ما بين كل طبقه وطبقه بورق الطهي او بالسلوفان، وكتغطيوهم وكتدخلوهم المجمد. وملي كتبغيو واحد الكميه كتخرجوهم من المجمد ومباشره كتدخلهم للفرن وكتخليهم حتى كيسخنوا باش عاد كتزينوهم بهذا السكر كلاصي. غير هي من الافضل ملي تبغيو تدخلوهم للمجمد يعني ما تزينوهمش، لان لا دخلتوهم الفران راه ضروري ما غادي تحرق لكم داك السكر. كنتمنى الا عجبتكم الوصفه ديال اليوم تلايكيو وتبارطاجيو لا فيديو وواحد التعليق للتحفيز. كنقدمهم لكم الصحه والراحه وكنشكركم على حسن المتابعه، وكنجدد اللقاء بكم مع فيديو جديد ان شاء الله. نخليكم مع الصور.